السلام عليكم شباب، معكم يوزر او يوزر في جديد وبحلقة جديدة، والحلقة الأولى من السيرفر الحق. شباب، نشرح لكم شوية فكرة السيرفر باختصار. حرب بين الأعضاء، حرب مستمرة، اكو تحالفات، وبس اكو يعني كل شلون ينتهي السيرفر، كل ما واحد يموت ينقص قلب، يعني تقتل واحد انت راح تزيد قلب، ولا هو قتلك انت راح تنقص قلب وهو يزيد. فان شاء الله الفكرة واضحة، وبس خلينا ندخل بالمقطع. يلا يلا عافية. كون في قص هاي قصي هاي، كون في يلا قصص. شباب، هاي الحلقة راح نحاول نجيب diamond. okay لاك، يعني ادروا عنا ناس ما قاعد يشوفون iron، لا حد يقول هني موردين جبت لنا خلف القوالي شباب، يعني من اللي فيب شباب راح نحاول نجيب diamond في هاي الحلقة، ونطور كامل دروعنا وادواتنا. فيب شباب خلينا نبلش. طبعا الاعضاء الباقيين كل واحد مسوي له base وخاتل، يخافون عمي، يخافون مني. هذا خلصان عبد الرحمن يخاف يرجع، هذا حمد وهذا شباب بعد منو شباب اللي قلنا نزلة كهف جميلة جدا. okay شباب، عشان راح اسوي لكم حركة سعيدة بس، وهذا كله راح ينور. 4 1 2 3، wow صارت الدنيا نهار. okay شباب، mod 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 yep. فحاليا copper ما اريد، copper ما اريد. ف yep شباب نحاول نلقى لنا نزلة كهف بعد احسن من هاي ونرجع لكم. ف yep يعني هذا iron جديد وهذا ما ادري ايش داخل. لقيت باع باع باع. كم حبة كم حبة كم حبة كم حبة. اكو حبة فوق، اكو حبة فوق، هاي حبة، اكو من الجوانب. okay والله خشن. معقولة بعد، معقولة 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 معقولة. okay شباب، لقينا والله لقينا. 1 2 3 4، 4 حبات، 4 حبات. فنسوي لنا فرن ونطبخ لنا ال iron. شيء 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 اي شيء. ف yep شباب، بين ما يطبخون نفتح المايك ويا الشباب شويونه. okay شباب، ما حد يسمعنا يمكن، فنرجع الفيديو مالتنا. طيب نازل كيف والله. okay شباب، هاي كم حبة؟ والله اكثر يمكن، انا قد حسبتهن اصلا. هاي حبتين وهاي 3 حبات، 4 حبات. هاي 4 حبات يعني كبداية جيدة والله. هاي منها 6 حبات شباب، احنا 6 والله زينة هاي بالبداية. ف yep شباب نكمل بالتجميع. هني شباب okay لقينا diamond شباب، diamond diamond. okay انت عضو قديم. كانت الإدارة شوية تعبانة. شباب ذاك diamond diamond. كيف شباب؟ أخيرا يعني حظر، يعني ما شاء الله شباب. وين جماعة هذا creative؟ يا بي هذا creative يا يعني يجونك هذولا، هذا creative، حطه بال creative. رجاء لازم يجوني. والله اليوم حظي زين. والله شباب اليوم حظ، ف yep شباب والله اليوم حظ يعني full ما شاء الله. ما بغانا شي، ما بغانا شي. نكمل طريقنا و yep. ف yep. شاب شاب منطقة warden، منطقة warden، منطقة warden. ما اريد ما اريد ما اريد ما اريد. هاي ما ادري يا مرة ارجع بيها warden. okay رجعنا زيارة، رجعنا. تعمل اصلا. ف yep شباب نسوي لنا سد روح. هو انا اعرف اسوي ليش بالكتاب. ف yep شباب، سوينا ال boot، سوينا ال boot، سوينا كل جهزناهن. هسه اخذ نذبهن وبغالنا بس حبتين، بس حبتين وننهي الفيديو. ف yep شباب، نرجع ندور. Okay شباب، اعلن نهاية التحدي، خلصنا. Yep شباب، على نهاية الفيديو بس نسوي نعطينا حبة بالضبط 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 بالضبط. Okay، ضاع الفخامة، ضاع الفخامة، بس ضاع الفخامة. فخلنا الفيديو هنا. Okay، وبس شباب، كان معكم يوزر وميزر في جديد وبحلقة جديدة. طبعا الحلقة يعني مو حلقة قوية، فان شاء الله القادم افضل. وبس شباب، انتظرونا في الحلقات القادمة. وبس شباب، والسلام عليكم.